عليكم، مرحبا بكم في القناة. في هذا الفيديو غنشوفوا لا ديفيرونس انتر او اي او. كيف ما شفتوا طريقة النطق، يعني لا برونونسياسيون كتسمع بحال او. اما طريقة الكتابة فهما كيتشابهوا، كاين تشابه كبير، الا ان او الثانية في الاو عندها واحد الشريطة، اما او الاولى الاو خاوية ما عندها والو، ولكن ضروري الاستعمال ديالها كيختلف. يعني او هادي ماشي فحال هادي، كل وحده وفين كنديروها، ولكن فوقاش كنديرو او فوقاش كنديرو او افيك اكسون، هادشي اللي غادي نعرفوه في هاد الفيديو. او يعني او بلا اكسون. on met ou pour proposer un choix. ou pourrait être remplacé par ou bien. اول حاجه قلنا on met ou pour proposer un choix، يعني كنديرو او ملي كنبغيو نخيروا ما بين جوج ديال الحوايج اولا كتر. والحاجه الثانيه ou pourrait être remplacé par ou bien هي ان نقدروا ديك او اللي عندنا في لافراز نردوها او bien. يعني باش نعرفوا راسنا واش غنديروا او بالاكسون ولا بلا اكسون، اول حاجه تكون كتبروبوزي ان شوا، يعني تعطينا الخيار، والحاجه الثانيه هي تكون او bien. ناخذ اكزامبل، هذا ان سول اكزامبل فيه او فيه او bien. داكشي علاش ما كتبتش اكزامبل باس، حيت نفس الاكزامبل غير بدلنا الاو bien. nous irons voir ma sœur demain ou après-demain، يعني غادي نمشيو غدا باش نشوفو اختي اولا بعد غدا. قلنا demain ou après-demain. شنو عندنا اول حاجه هنايا هي on a proposé un choix. le choix هو غادي نمشيو غدا ولا بعد غدا، demain ou après-demain. الحاجه الثانيه قلنا بلي ou pourrait être remplacé par ou bien. نشوفو هنايا nous irons voir ma sœur demain ou bien après-demain. ما كيتبدل والو، بلاصه او قلنا ou bien. nous irons voir ma sœur demain ou après-demain، يعني غادي نمشيو غدا ولا بعد غدا نشوفو اختي. يعني او هنايا هي ولا، واش بغيت البيض ولا الكحل، واش غنمشيو غدا ولا بعد غدا. او اللي بلا شرطه هي ولا بالدارجه. اما او اللي فيها ديك الشريطه يعني l'accent، on met ou pour parler d'un lieu ou d'une situation géographique. يعني قلنا on met ou pour parler d'un lieu، يعني باش نهضروا على واحد البلاصه واحد المكان، او لا d'une situation géographique يعني واحد الموقع جغرافي. يعني او اللي فيها الشرطه يا اما باش نهضروا على مكان يا اما على موقع جغرافي. des exemples غنشوفوهم. la ville où nous vivons est agréable. la ville où nous vivons est agréable يعني المدينه اللي كنسكنوا فيها زوينه بزاف. اولا يمكننا مثلا نطرحوا بها سؤال بحال où se trouve la fête. où se trouve la fête، هنا بغينا نعرفوا فين كاينه الحفله. où se trouve la fête يعني فين كاينه الحفله. باش ناخذ واحد الريزومي، قلنا كاين او بلاكسون. او اللي ما فيهاش لاكسون pour proposer un choix، ou on peut la remplacer par ou bien. اما او الثانيه pour parler d'un lieu ou d'une situation géographique. مثال واحد اخرين veux-tu du lait ou de l'eau. veux-tu du lait ou de l'eau يعني واش بغيتي الحليب ولا الماء. كيف ما قلت لكم او اللي ما فيهاش الشرطه هي اللي كتعني ولا، واش هادي ولا هادي، واش بغيتي الحليب ولا الماء. ملي نكونوا باغيين نسولوا على واحد حاجه واش هادي ولا هادي كنديروا او بلا اكسون. ملي كنبغيو نسولوا على البلاصه كنديروا او بلا اكسون، بحال او ابيتو. او ابيتو زعما فين كتسكن. كنظن ان الفرق واضح وباين. باش نعقلوا عليها نتفكروا ان او هي ولا، و او اللي فيها لاكسون هي اللي كتعني البلاصه والمكان. وهذه تبقى عندنا ان شاء الله قاعده في عقلنا اللي ما عمرنا نغلطوا فيها.
دابا وصلنا لنهايه الفيديو، كنقول لكم مع السلامه، نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.